صلوا عليه شافيع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة يا رب. السلام عليكم اعزائي المشاهدين، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. انا بغيت نحط لكم اليوم خارج على موضوع الطبخ. دونك غادي نحط لكم وصفات ديال نزله البرد، يعني ديال الكحه. طلبتها ليا واحد السيده هاد اليومين، كتقول لي عافاك حطيها لينا. دونك انا غادي نحط لك اختي هاد ثلاثه الوصفات هادو اللي كنستعمل دائما للكحه. انا عمري ما شربت الدواء ديال الكحه ولا السيرو ديال الكحه. دونك هادو اللي كنعمل انا ملي كتشدني الكحه، هادو اللي كنستعمل، والحمد لله مزيان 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 زعما، يعني كيعطيو المفعول ديالهم وزوين للرواح الكحه. يعني غزالين هادو الوصفات اللي غنحط لك دابا. وسمحي لي على التاخير، يعني يومين وانت كتطلبيها ليا، سمحي لي بزاف على التاخير، وشكرا بزاف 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 على الميساجات ديالكم وعلى الكومونتيرات الزوينين اللي كتحطوا ليا. شكرا بزاف ومرحبا بالضيوف الجداد. دونك عندي هنايا اول حاجه، عندي هنا اختي الزيت البلديه، يعني العصاره الاولى. كما كتشوفوا معايا الزيت البلديه راه دايره فيها الثومه، يعني كركوبه ديال الثومه، نقيتها ودرتها في قرعه الزيت وخليتها شي 15 يوم طلقات مزيان. صافي كتاخذوا معلقه كبيره الصباح على الريق ومعلقه كبيره في الليل ملي تبغيو تنعسوا. غادي مزيانه الكحه دقه بطله، يعني غزاله. دابا الثاني اللي غنحضر معكم دابا فيه سكونجبير والخرقوم والعسل والزيت البلديه. غادي نبدا بالخرقوم، غادي ندير منها 2 معالق صغار، يعني قياس ديال معلقه كبيره. سكونجبير كذلك معلقه كبيره حتى هو. وغادي نضيف هنايا العسل، يعني غادي نضيف معلقه ديال العسل ومعلقه ديال زيت الزيتون. هاد القياس هذا اللي عطيتكم غادي يديكم 3 ايام، يعني خص تاخذوه 3 ايام، مده 3 ايام. ضفت 2 معالق ديال زيت الزيتون، وغادي نضيف دابا معلقه ديال العسل. غادي نحرك العناصر مزيان وغادي ندفيهم. كتدفيهم بالحق حتى تبغي تنعسي عاد كتدفيهم غير شي شويه. كتاخدي معلقه ملي تبغي تنعسي مده 3 ايام في النهار، كتدفي داكشي شي اللي بقى لك. المهم هذا الشيء، هذا القياس هذا غادي يدير لكم 3 ايام، يعني زوين، كيحيد داك البلغم، يحيد داك الكحه غزال. كتهزي قياس معلقه في الليل ملي تبغي تنعسي، كتاخديه غدا اللي عاود تسخنيه نفس الطريقه، تدفيه وتاخدي معلقه. ما تشربوش موراه الماء، كما قلت لكم ملي تاخذوه ما تشربوش موراه الماء. دابا ندوزو للطريقه الثالثه، حتى هي زوينه، حتى هي تشربوها ملي تبغيو تنعسوا الليل. عندي هنا الحليب طيبته، غادي نزيد عليه جنجبر ونزيد عليه شويه د العسل، يعني شويه د السكونجبير. الا كان عندكم حتى سكونجبير طري كتحكوه فيه حتى يطيب الحليب، عاد كتحكوا عليه جنجبر طري ومن بعد كتصفيوه. غادي ندير معلقه ديال العسل ونحركها مزيان ونصفيوه. وتا هو كيتخاد سخون، يتشرب سخون ويتغطى واحد، يتغطى زعما البنات ملي يشربوا يتغطى به، يتغطى مزيان يتغطى مزيان باش كيعرق مزيان، كتحيد منه كاع داك الرواح. هذا زوين بالنسبه للرواح والحلق، ملي كيضروا حلقو بالبرد كيكمد الحلق وكيحيد داك الدقديقه ديال الرواح. نصفيه من هذا التفرتيته ديال الحليب والتفرتيته ديال السكونجبير. صافي هاد 3 وصفات حضرناهم. الزيت ديجا كانت عندي موجوده، علاش ما حضرتش معكم الزيت من الاول. المهم السكونجبير والخرقوم والعسل وزيت الزيتون ها هو كما كتشوفوا كيجي على هذا الشكل هكا. ملي تدفيوه كتاخذوا كل ليله كما قلت لكم مده 3 ايام، كل ليله معلقه. عندنا هنايا الزيت البلديه اللي رقدت فيها الثومه شي 15 يوم وهي فيها الثومه، يعني خديتها غير الدواء. وهنا عندي الحليب سخون في سكونجبير والعسل. وانت كنتمنى لكم الشفاء والشفاء للجميع ان شاء الله، وشكرا بزاف.
صلوا عليه شفيع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزح الغمة.